تعملوا فيا علاش؟ علاش ديما الغزرة الخايبة للمجتمع؟ علاش؟ غزرتكم خايبة تجاه تهينوا فينا، تهينوا في نسينا، تهينوا في نسينا، تهينوا في حرايرنا. يا ريتني ما جيت منكم، يا ريتني ما جيت من أصلكم الناتن، أصلكم الناتن اللي ما حبوش يخليوني. جيت في بلاصة ماهيش بلاصتي أنا، كارني كارني نحوس في أحسن دولة، كارني نعيش أحسن حرة، حرة مستقلة، كارني جي في الجزائر، جي في قلب الجزائر، قلب الجزائر الديرية، جي في قلب الجزائر ونعيش حرة في حياتي. أي نعم تخيلوني ساكتة؟ مانيش ساكتة، ومانيش مسامحة، ومانيش متراجعة، ومانيش راحمة. اللي باش يضرب بيا باش نركعو، وما اليوم اللي حد باش يضرب بيا راني باش نوصل حقي وباش نشكي للحاكم، وما عادش ساكتة. ومن اليوم أنساوج سكوتية، خاطر أنتم ماكمش أهل، أنتم حيوانات، أنتم حيوانات عايشين معاكم. أنا حاسبتكم كالعبيد وأنتم حاسبيني حيوانة. الحيوان أرحم، الحيوان حتى حيوان ما سلمش. قطوستي قصولها لحمها، قصولها لحمها، قصولها لحمها من ذيلها. قطوستي كلها دم، حاول الحمام تاعها وهي تتوجع. هذه قطوستي الهيشة متاعي، هذا الحيوان اللي كان عايش بيناتنا. هذه كيفاش نظرتنا للحيوانات يا ناس، يا ناس فيقوا، يا ناس يا ناس وقتاش تفيقوا، يا ناس يا ناس راك تدمروا في عيد غيركم، يا ناس راني فادة، يا ناس يا ناس راني مخنوقة، يا ناس راني نحب نهجم من بلادي، يا ناس ما عادش لاقية حقي. كيف أموت؟ كيف أموت؟ ما نقول يوسف، يوسف يطي يشوف البير خواته بني إسرائيل خاطر حسدوه على خاطر ولد سيدنا يعقوب، حزوها كيكة على خاطر هو كان كيكة. خواته بني إسرائيل هو مشى لمصر كرموه وعزوه، وبين أهله وناسه نكروه. أنا هكيكة، أنا هكيكة بين برينية مكرومة، بين أهلي وناسي محسودة. شنو الحرقة والكلام اللي أكبر من عمرك؟ قل لي علاش بطلت قرايتك؟ قل لي شنو اللي مش عاجبك؟ اللي مش عاجبني أنا إني أنا مانيش حرة في نفسي، إني وقت اللي نتكلم يردوني بهما يا مش متربية. أنا حرة في معتقداتي، حرة شن تبع شن ما نتبعش. سامحني العنصرية اللي فينا، سامحني العنصرية اللي فينا. وقتاش باش نحيوها احنا قدام مجتمعنا؟ احنا رانا مجتمع عنصري، مجتمع يعيش كان بالعنصرية، العنصرية كليتنا. نشوفوا الدول كيفاش عايشة، الدول ما كانش عندها عنصرية في حياتها. هاو الصين عايشين فيها سنة ومسلمين ومدينين ومش مدينين، لنهار ما يكفروا حد. التكفير ما يجيش، ما تكفرش خوك يا ولد، خوك هذاك لحمك ودمك. نهار اللي تحب تكفره ما عندكش الحق، يا تنصحو يا تسكت. ما حميني حد في المدرسة، ما حميني. علاش بطلت قرايتك؟ أنا بطلت قرايتي من العنف، يوميا يضربوا فيا على مواقف أمي، يوميا أسمعها شو تقولك، على مواقف أمي يضربوا فيا، يخبطوا فيا على مواقف أمي، من الحسد والكره والعين اللي فيا. كنت نحلم بهم باش نعيش حرة، عشت مقموعة في بلادي، عشت مقموعة في أرضي وأهلي وناسي. شوفوني يا ناس، شوفوا محليني، شوفوا الأنثى اللي فيا. أنا راني أنثى، أنثى، أنا راني أنثى. ونوثتي يلزمها تخرج قدام العالم الكل، يلزم الناس الكل يفهموا لي أنا أنثى يلي أنا ليبر في حياتي، يلي كل حد ما عنده حق يتدخل فيا، وحد ما عنده الحق باش يتجرأ يحكم في حياتي. يلي باش يحكم في حياتي راني باش نقصفه وباش ندمره وباش نقضي على حياته وباش نجيب القصف والأتراك من عند اليهود والمسلمين. وما عادش باش نسكت، ما عادش ساكتة. يا قيس سعيد اسمعني، اسمعني يا قيس سعيد، اسمعني اسمعني. من اليوم لازمك، من اليوم لازمك تلم كل الناس الكل. الحرية والعبودية لا، للعبودية لا، العبودية لا. احنا عشنا احرار، تحلقنا تخلقنا باش نعيش احرار، ما تخلقناش باش نعيشوا عبيد في الحياة، ما تخلقناش. العبودية عمرها ما كانت منا ومن اهلنا، اهلنا عبيد عبيد عبيد. قبل كنا عبيد وسكتنا ميسالش، اما توا عبيد، التوا عبيد. احنا احنا نسالي كيف نحسبوهم عبيد؟ قلنا عبيد احنا، اما عبيد عن عشا خاطر تحس المرأة مظلومة، المرأة متسلط عليها العين السيئة من المجتمع. ايه؟ متغشى خاطر ايه؟ المرأة ما عندهاش حرية هكا. ايه على خاطر الحرية، على خاطر الحرية لازم تجيب المجتمع الحرية. المرأة اللي تحكم، شكون اللي ربي؟ شكون اللي يولد؟ شكون اللي يجيب في صغار؟ مش المرأة تولد، مش المرأة تتوجع، مش المرأة تحس، مش المرأة تحس. شكون اللي يسلط؟ شكون اللي يكلت باش يخدم على قوت صغاره؟ انت يا سي سيد تخدم، تخدم ست على قوت صغارك. انت السيد تتعب وشاقي، اش تعمل انت السيد؟ بارك قاعد في الدار هار كل ما تتسقيك، تخيل روحك هدره كبيره. ماكش هدره كبيره راك، راك ماكش هدره كبيره، راي هي لليتك، هي لليتك لازمك تحطها في عينيها اثنين، تحطها في عينيها اثنين، وعمرك ما تدمبزها في حياتك.
تنبزها تموت تشقى. هذيك مراه تقعد حيتها كلها مراه، عند ربي مراه وعند الامازيغ مراه وعند الناس الكل مراه. المراه ماهيش جرد خديمه، المراه انسان فاعل في المجتمع. كي احنا نحبوا ننجحوا المراه تولي مراه مستقله في حياتها. الغزره السيئه ما تغزرولهاش، الغزره القبيحه ما تغزرولهاش، ما تقولهاش بهيمه. الكل حد حر في نفسه يا ناس. شوفوا الناس الناجحه واحنا نقعدوا صفر على خاطرنا متخلفين. التخلف اللي فينا معاشش ياكل في نسانا. نغزر عليها عبد غجره مثلا مسيح، مسيحيين احنا علاش ما نحبوهمش؟ ما همش اهلنا، ما همش ناسنا، ما همش منا، ما خلقهمش ربي. اون برانسيب نحبوهم احنا، اون برانسيب المسلمين مش نحبوا بعضنا. الكلنا اخوه، الكلنا اخوات يا ناس، فيقوا يا ناس.